السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم شولوس سبور. نحكيو اليوم على سلبيات المنتخب الوطني امام نظيره منتخب غينيا الاستوائيه، المباراة اللي فضت ب2-0 للمنتخب الوطني. انا نشوف السلبيات تكمن في اللاعبين الكبار في العمر هادو، كيما بغداد بونجاح، كيما رياض محرز، كيما عيسى ماندي. اللاعبين هادو كبروا في العمر، كبروا وبداو ينقصوا في ال physique، نقصوا في مازال ثقال. كيما بغداد بونجاح هذا ما قدرش حتى يتيري. اللاعبين لازم نعطيو الفرصة للشباب، خاصة نقولوها دركا ادم وناس. ادم وناس كون جا يلعب هكا في l'équipe تاعو اليوم، كل لعب هذاك الطريقة هذيك يديرها route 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 route.